أهلا بيكم في مخمخة البودكاست اللي احنا تعودنا نفتح معاكم فيه مواضيع من قلبنا ومن قلب الحياة. سينا. هاي يا دينا. هاي سينا. هنتكلم عن ايه النهاردة؟ هنتكلم عن الحموات. يعني أنا لما أبقى حما هبقى عاملة إزاي؟ لا، فرق بتتكلمي عن الحموات ولا هتتكلمي عن نفسك؟ ما أنا إن شاء الله في يوم من الأيام هبقى حما. أنا اوريدي حما. انتي قولي لي بقى تجربتك، عشان أنا الموضوع ده قلقني قوي. أول حاجة لازم أفكر فيها، اللي أنا كنت ما بقبلوش ما ينفعش أعمله. دي حقيقة. دي كده أول حاجة. يعني خلاص أنا بنتي أو ابني اتجوزوا، يعني بقى ليهم حياة مختلفة خالص ومنفصلة. ما ينفعش أنا أبقى جزء. طبعًا أنا أمهم عمري ما هابعد عنهم، بس ما ينفعش أنا أبقى جزء يومي في الحياة دي. بس عارفة يا دينا، ساعات الأم لما بتحس، أو أنا معرفش، ده الإحساس اللي عندي، إنه بعد ما كنتي انتي محور حياة ابنك أو بنتك، دلوقتي أنتِ جاية في المرتبة التانية. يعني مثلًا بنتِك اللي كانت كل حاجة بتحكيها لِك وقريبة منِّك وكل الأحداث معاكِ، بقى عندها زوج دلوقتي بتروح له وتاخد رأيه وتسأله في حاجات كانت أنتِ دايمًا الملجأ ليها. أو ابنِك بعد ما كان هو بيسألِك في كل تفصيلة في حياته، تعالي شوفي أنا هالبس إيه، تعالي أروح ده والّا ده، أنا عايز آكل ده والّا آكل ده، دلوقتي بقى هيروح يسأل مراته ورأي مراته الأول. يعني أنا فاهمة بس مستصعباها. أيوه، بس أنتِ فكّري إنه لمّا أنتِ اتجوزتِ جوزِك، هو ده فعلًا اللي حصل، وده كنتِ أو أنا كنت شايفاه إنه ده حقي، إن أنا أبقى كل حاجة في حياة جوزي. مش معنى كده إنه دور أمه هيتلاشى، ده هو أساس وهيفضل أساس. بس ما ينفعش هي لمّا تتجاوز حدود أو أنا أمّا أتجاوز حدودي مع ابني أو بنتي، أبوّظ لهم حياتهم. يعني أبقى متداخلة أوي، فالطرف الآخر اللي هو شريك حياتهم يحس إن أنا load أو إن أنا متدخلة، متطفلة عليهم، على حياتهم. عندِك حق، هو برضه لو الأم اعتبرت زوجة الابن أو جوز البنت ابنها أو بنتها، الحياة هتبقى أسهل على الجميع. بُصّي، صح جدًا إنها تعتبر إن دي بنتها، مرات ابنها، وإن جوز بنتها ابنها. لكن برضه في حدود ما ينفعش تتجاوزها. يعني تربية أولادهم مثلًا. يعني تربية أولادهم أنا بالاقي إن في حموات بتتدخّل في تربية الأولاد، أولاد بنتها أو أولاد ابنها، في كل تفاصيل التربية. ومش بتراعي إن الأم من حقها تربّي ابنها أو بنتها زي ما هي عايزة، وبطريقة الجيل بتاعهم دلوقتي مش بطريقتنا إحنا أيوه طبعًا، لإن طبعًا بالضبط. الأجيال اختلفت. فطبعًا إحنا كأمهات وحتى أمهاتنا إحنا، طبعًا يعني لينا دور في إن إحنا نربي ونساعد في التربية، ولكن ما نقدرش نفرض عليهم تربية معيّنة أو أسلوب معيّن في إن هم إزاي يربوا ولادهم. بالضبط، يعني إحنا زي ما نوفّر نحب لهم إحنا كُلّا إن دعم. إحنا برضه نربي ولادنا بطريقتنا. بالضبط، يعني نوفّر لهم دعم من غير ما نتخطى حدودنا. بالضبط كده. إيه هي حدودنا؟ حدودنا إننا نحترم خصوصياتهم، نحترم طريقتهم في التربية تربية ولادهم. مش لازم إن أنا أبقى في حياتهم اليومية كل يوم أعرف رايحين فين، جايين منين، بياكلوا إيه، بيشربوا إيه. مش لازم أنا في سفرياتهم أكون على طول معاهم في كل السفريات. يعني لازم أ هم حتى يحبّوا تواجدي، يعني هم اللي يبقوا عايزين ييجوا لي، مش أنا اللي أفرض نفسي عليهم. وده لعلمِك بيخلّي برضه بيحسّن علاقتنا وبيقويها، بالضبط. لمّا يحسّوا إن إحنا موجودين وقت ما يحتاجونا، وإن إحنا دعم ليهم وفي ضهرهم، بس في نفس الوقت مش بنتحشر ولا بنتدخّل، فعلاقتنا بيهم هتبقى أكيد أحسن، هتبقى أقوى. عايزين نسمع منكم تجربتكم أنتم كمان. أنتِ النهارده كحَمَا أو عندِك حَمَا، قولي لنا كده إيه الطريقة المثلى للتعامل معاهم. عايزين ولادنا يبقوا قريبين مننا دايمًا، وفي نفس الوقت موجودين في حياتهم.